سمعت بس كده ابتدت انت بتتصور هنا بس لا يا عم شبكه يا عبس لو هو حكم هيعمل فينا كده انت بشبكه وطالع السكور كام؟ سكور كام يا عبس؟ 7-3 Yeah.
ايه؟ مش طلع غيرك يا عصام. بس بقول لك والله انت عارف ده ممنوع في مصر يا ابني. هي منها كاميرا عاديه فشخ. لا بتاعت بس انت بتبقى لسه ممكن اقول لك تجمع داتا. طب ما بتجمع داتا بس فين يعني؟ في ملعب هتجمع داتا؟ ملعب في الشارع هتجمع داتا؟ شارع ايه المشكله؟ هي بتسجل صوت البتاع دي؟ اه يعني ما تكلمش كتير. اه ايه ده؟ لازم يا عم احنا ايه لازم بس؟ اعمل كده او كده. لا فوق فوق اطلع فوق امريكا بشويه. لا انت انا مالا يعني شد مع بعض احنا رايحين. ماشي اعطيك نفس انا بقول كده. كسفتنا يا عيبس ربنا يسامحك.